تليتي بساحيني لصوتك يندبني على وجهي القاع لقيتك وين هضم ذبني دنيتي بساحيني لصوتك يندبني على وجهي القاع لقيتك وين هضم ذبني صحيت عباس يا عضيدي رحيت يا اخو ويمين نيدي لقيتك وين هضم ذبني لقيتك وين هضم ذبني اعتنيتي بساع حيني لصوتك يندبني على وجهي القاع لقيتك وهضم ذبني اعتنيتي بساع حيني لصوتك يندبني على وجهي القاع لقيتك رحيت يا اخو رحيت يا اخو يمين ايدي صحيت عباس هي عضيدي رحيت يا اخو يمين ايدي لقيتك وين هضم ذبني لقيتك وين هضم ذبني اعتنيتي بساع حيني لصوتك يندبني على وجهي القاع لقيتك والهضم ذبني صحيت عباس هي عضيدي رحيت يا اخو يمين ايدي صحيت عباس هي عضيدي رحيت يا اخو يمين ايدي لقيتك وهضم ذبني لقيتك وهضم ذبني قلبي حسين نخوك انصار جسمه على الثرى يشوفه وراس البي العمد مهشوم ويما يما الفوفه يا عباسي انكسر ظهري ودمعتي بعين اني ما ظروفه هو عينيه وحضن جسمه ويا عاين ما هني جفوفه يا خويا عداي
تشمت لو رحيت مني أريد شلون الخواتك لو تلقيني يشوف أنا ردتي وحدي رحيت يا أخو ويا من ايدي لقيتك ولحظة مذبني لقيتك ولحظة مذبني اعتنيتي بساع حيني لصوتك ندبني على وجهي القاع لقيتك والهضم ذبني اعتنيتي بساع حيني لصوتك ندبني على وجهي القاع لقيتك والهضم ذبني صحيت عباس يا عضيدي رحيت يا أخو يا من ايدي لقيتك والهضم ذبني لقيتك والهضم ذبني قلبي حسين نخوك انصاب جي يسمع عليه الثرى يشوفه وراس قلبي لعمد مهجوم ويما الراس يما الفوفه إلى خادم الحسين المرحوم سيد حاضر الياس. يا عباسي انكسر ظهري ودميعتي بعيني مظروفة هو علي وحضن جسمه ويا عاين ما هني جفوفه يا خويا اعداي تشمت لو رحيت مني اريد شلون الخواتك لو تلقيني يشوف انا ردتي وحدي رحيت يا اخو يا من ايدي لقيتك والهضم ذبني لقيتك والهضم ذبني اعتنيتي بساع حيني لصوتك ندبني على وجهي القاع لقيتك والهضم ذبني صحيت عباس هي عضيدي رحيت يا اخو يا من ايدي صحيت عباس هي عضيدي رحيت يا اخو يا من ايدي
لقيتك لهضم ذبني لقيتك لهضم ذبني يا ابو فاضي يا ماي العين لواكي شراح اسويله تحير يا مخوهي حسين رايد لي خيم شيله بين زهريك وضليعها عليك وبوكيل يحمي يدخيله أخليني على هذا الحال بمايم وعدي العيله يريد ما يا حسيني الحرام مني وانا بهالحال اخلهن لا يشوفني يريد ما يا حسيني الحرام مني وانا بهالحال اخليه لا يشوفني ايامك مين لتويجيدي فرحت يا اخو ويا ميدي لقيتك لهضم ذيبني لقيتك هضم ذيبني اعتنيت بساع حين لصوتك ندبني على وجهي القاع لقيتك لهضم ذيبني صحيت عباس هي عظيم يا ماي العين لواكي شراح اسويله تحير يا مخوهي حسين رايد لي الخيم شيله بين زهره وضليعها عليك وبوكي لي احمي يدخيله اخليني على هذا الحال بماي مواعدي العيله يريد ما يا حسيني الحرام مني وانا بهالحال اخلهن لا يشوفني يمك مين التويت يا اخو رحيت يا اخو ويمين ايدي لقيتك لهضم ذيبني ان شاء الله بارك الله فيك
لقيتك والهضم ذيبني اعتنيتي بساع حيني لصوتك نديبني على وجهي القاع لقيتك والهضم ذيبني صحيت عباس هي عضيدي رحيت يا اخو يمين يدي لقيتك والهضم ذيبني لقيتك والهضم ذيبني محني حسين نبول سجاد فوقي يسار ويمينه ويتفرس سهم ما يشوف طشر ما يلي بعينه وسامي الدين نبو فاضي بالطاف شد نياشينه الله يساعدك يا حسين تخليه بميادينه خذيت الياس من عين دين انقطع ظني بعد شيت في حسرتي وهايب كثر وني يا روحي بي الحزين زيدي رحت يا اخويا رحت يا اخو ويمين يدي لقيتك والهضم ذيبني لقيتك والهضم ذيبني اعتنيتي بساع حيني لصوتك نديبني على وجهي القاع لقيتك والهضم ذيبني صحيت عباس هي عضيدي رحيت يا اخو ويمين يدي لقيتك والهضم ذيبني لقيتك والهضم ذيبني منك تري الشريعة حسين أخلى وريه الدبول يمه أخلى عليه نهار عباس جفوفه مقاطع يمه أخايف هجمتي العيد وتدنى وتوصل يمه تلقينا بدموعي العين وصارت عين مهر لما فقديت عباس
أخوي مصاب فاجعني جسيم بدماء يسمع يا تناشدني فقديت عباس أخوي صاب فاجعني الجسيم بدماء يسمع يا تناشدني وضارينك زار يا عضيدي رحيت يا اخو ويمين ايدي لقيتك والهضم ذيبني لقيتك والهضم ذيبني اعتنيتي بساع حين لصوتك نديبني على وجهي القاع لقيتك والهضم ذيبني صحيت عباس هي عضيدي رحيت يا اخو ويمين ايدي صحيت عباس هي عضيدي رحيت يا اخو ويمين ايدي لقيتك والهضم ذيبني لقيتك والهضم ذيبني يا زينب شفيت عباس مهشومي بعمد راسه إلى خادم الحسين المرحوم سيد حاضر الياس. يا زينب شفيت عباس مهشومي بعمد راسه يا اختي بحومتي الميدان ايام نادي راهي وطاسه قيت لانا اخوك حسين صوتي حرك احساسه هويتي عليا اشم قبل لا تطلع انفاسه يقيل لي الموت حلي وعينك ابعدني اهم قلبيك يا حسيني التودعني هذا مسجلي بقيدي تليت بساحي